عليكم، واش خبركم؟ ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير في احسن الاحوال. ودائما كنرحب بكم كل المتابعين ديال قناه ديفيغ دوجا. فيديو اليوم ان شاء الله حتى هو غادي يكون خفيف ظريف وما طويلش. ان شاء الله غادي نعطيكم فيه مجموعه ديال السيروات اللي زوينين، حيت الاغلبيه ديال الناس كيمشيو كياخذوا سيروات اللي عاديين، يعني كيكون فيهم ميديكامون، يعني كيكون برينسيپ اكتيف داك لي سيرو عباره عن ماده كيميائيه اللي بغينا نقولوا. دونك غنعطيكم واحد المجموعه ديال لي سيرو اللي مصايبين من الاعشاب اباز دي بلونت، كيكونوا ما فيهمش الكول ومصايبين من الاعشاب، فيهم العسل، يعني فيهم بزاف المواد اللي طبيعيه وماشي شويه زايدين في الثمن، ولكن كيبقى افيكاس حتى في المفعول. وكما قلنا المواد ديالهم طبيعيه، نعرفكم عليهم بالنسبه للناس اللي ما كيعرفوهمش، وزوينين بزاف الناس اللي فيهم الكحبه، سواء الكحبه ناشفه او الكحبه عامره، يعني كيكون صدر عامر كما كنقول حنا كنلوحو، يعني كيكون صدرنا عامر كما كنكحبوا، اولا كحبه ناشفه نعرفكم عليها. الله اكبر باش ما نطولش الفيديو عليكم. اذا نبدا لكم الاولين، هو هذا دوسيفوكس سيرو، فيه البتي موديل والغران موديل، يعني الحجم الكبير والحجم الصغير. الصغير كيدير 49 درهم والكبير كيدير 69 درهم. كما كتشوفوا سيرو ناتوريل سون كونسيرفاتور، يعني ما فيش مواد حافظه، من لي زيكستري دو بروبوليس، يعني مستخلصات بروبوليس، فيه العسل، فيه الزعتر، المهم فيه مجموعه ديال كله غير اعشاب كما تنقول. كيصلح للكحبه اللي ناشفه وديال الحلق والناس اللي كيكون عندهم ضيق في التنفس. كتخدم معلقه، كيصلح حتى للوليدات الصغار، يعني تقريبا من عامين الفوق. معلقه صغيره كل وقت بالنسبه للوليدات الصغار، معلقه كبيره كل وقت بالنسبه للناس الكبار. هذا راه بالنسبه للسيروات كاملين غادي نوريكم نفس القياس. من بعد الماكله من طبيعه الحال نشوفوا المجموعه الاخرى. اذا الماركه الاخرى ولا الاسم الاخر هو ابيكسول، فيه بريزونطاسيون ديال لي زونفون، يعني الوليدات الصغار، وفي بريزونطاسيون ديال الناس الكبار حتى هو، يعني كما كتشوفوا هنا حتى هو فيه مكونات طبيعيه، وفيه لوغو ديال الفريز بالنسبه للوليدات الصغار باش يعجبهم، وفيه لوغو ديال التفاح بالنسبه للناس الكبار، والعسل حتى هو يعني كيصلح لينا لي فوا ريسبيراتوار، يعني كيصلح لينا الحلق، وكيرطب هذيك الكحبه اللي كتكون عندنا قاصحه وصعيبه ما كتبغيش تحيد. حتى هو معلقه صغيره بالنسبه للصغار، كبيره بالنسبه للكبار، 3 المرات يعني نحاول ما امكن نعاون. بالنسبه للثمن كيدير كنظن 79 درهم، تاكد اي تماما كما قلت كيدير 79 درهم، سواء ديال الوليدات الصغار او ديال الكبار. ونشوفوا الشكل الاخر حتى هو تقريبا هما يعني متقاربين في المكونات، وحتى في الثمن عندهم تقريبا نفس الثمن، ولكن مختلفين على الادويه كما قلت لكم اللي فيهم مواد كيميائيه. والاخرين هما هادو، كاين فيه توبوليس حتى هو فيه بريزونطاسيون ديال الوليدات الصغار، وفيه ديال الكبار حتى هو كما كتشوفوا فيه البروبوليس، فيه لا فيتامين سي، وفيه اعشاب وحده اخرى نفس الثمن حتى هو كيدير 79 درهم فاصله 50. وكاين فيه توغاكس حتى هو زوين، فيه لا فيتامين سي، وفيه يعني مستخلصات ديال بزاف د الاعشاب، وفيه البروبوليس كما قلت لكم تقريبا كيتشابهوا، وفيهم يعني منسمات بحال الفخاز ونفس الشكل بالنسبه لي الله وريتكم دابا. كيتخادوا حتى هما 3 المرات في النهار من بعد الماكله، كيسرحوا الحلق وكيصلحوا الكحبه سواء كانت ناشفه او لا عامره. كيف ما قلت زوينين بزاف، حتى في اللوغو ديالهم زوينين، والنتيجه ديالهم حتى هي زوينه بارابور البري بيان سور. دونك كنظن هذه هي المجموعه. نعاود نوريكم واحد اخر اللي باقي ليا بالنسبه لهذا النوع ديال الادويه. هذه هي راه في الحقيقه ما كتكلاصاش مع ادويه، نقدروا نعتبروها سيروات على شكل اللي بغينا ندخلوها مع المكملات الغذائيه، لانها كلها يعني مصايبه من الاعشاب كيف قلت في المره الاولى. واخر واحد هو هذا في المجموعه هذه، هو بروسبون، حتى هو مصايب من مستخلصات الاعشاب، سون سكر، بدون سكر، سون الكول، بلا كحول وبلا ملونات، يعني اللي كتكون شي شويه مضره. هذا كيصلح للوليدات الصغار والكبار، كيبقى من الزياده حتى الناس الكبار، ولكن بالنسبه للبوزولوجي يعني دونك على حساب لاج بالنسبه للوليدات الصغار ما غنهضرش عليهم. بالنسبه مشيتي لافارماسي غيعطيوك القياس اللي على حساب لاج ديال الوليد الصغير. بالنسبه للناس كبار فكياخذوا معلقه كبيره كل وقت من بعد الماكله. هذا بروسبون فيه الحجم الصغير كيدير 30 درهم والحجم الكبير كيدير 49 درهم كنظن. دونك كان هذا هو فيديو اليوم، نتمنى تكونوا استفدتوا منه. ما تبخلوش بالاشتراك وانكم تشاركوا ولا تبارطاجيو القناه مع ناس وحده اخرى. شكرا لكل واحد كيدير جيم كيخلي تعليق زوين. بسلامه عليكم وفي امان الله.